عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم شهيوات مع احلام. اليوم باذن الله غنحضر معكم واحد القصعه تاع الكسكسو فاعله تاعك. عندنا المقادير، بالنسبة نقدروا نديروا اللحم، نقدروا نديروا المهم كمية من اللحم على حسب عدد الافراد. عندنا اربعة المطيشات يكونوا كبار، تقريبا شي نص كيلو. عندنا جوج بصلات كبار، اربعة ديال اللفتات، الا كاين اللفت الصفار ولا المحفور البنات ديروه. سكنت القرعه، سكنت ليشو، المهم جوج طروفا يكونوا غلاض. عندنا قريعه خضراء، وعندنا خيز، باقة نسيم، قزبر بوحدو بلا معدنوس. وعندنا واحد المكون سري هو اللي غادي نوريه لكم تقريبا في من يبغي يطيب ليا اللحم ديالي غادي نوريه لكم. البنات، من بعد ما كناخذ غسلنا اللحيمه ديالنا والبصله غنديروها بحال هكا شنان، ما تخافوش من البنات، درناها هكا حلقات راه كتذوب كامل. كتبقى شوية هكا. المطيشه هي كذلك كنقسموها حيت صغيرة نقسموها على 4، الا كانت كبيرة قسموها على 6. انا ما كنحكش البنات مطيشه لان داك كيولي داك la sauce كيولي مدير، كيولي مرغي، كيولي بحال la sauce ديال اللي كنديروه في الحوت ديالنا. نديرو شوية بالزيت، نديرو الابزار تقريبا معلقه ديال الابزار، معلقه تاع السمن، نشحرو بها الفول. ثم كنضيفو سكينجبير، معلقه تاعي هو كبيرة ديال سكينجبير. والملحه ما كنضيفش الملحة البنات من الاول باش كطيح هكا حتى كتبدا طيح البصله وطيح مطيشه، عاد كندير الملحة. شوية ديال ضامه الزعفران ولا عندها زعفران تضيفو، المهم حتى هو كيعطي اللون. ثم الزيت راه نص كاس صغير البنات ديال الزيت راه كافي البنات. اللحم راه فيه ليدام وفيه الشحمه، لا داعي نكثروا الزيت. صافي هكذا كنخليوها البنات حتى كدير لينا هذيك la sauce وكطيح لينا ديك المطيشه بحال هكا، بحال هاد الشكل البنات. ماشي كيفاش كتجي la sauce، كتجي عاقده وخاطره. كنضيفوا الماء ديالنا البنات، الماء يكون سخون طيب. كنضيفوا البنات القياس 3 اطرو ديال الماء، ما كنبقاو نزيدو لا ماء لا والو. من بعد 3 اطرو كطيب فيها هذاك اللحم ديالنا وكطيب فيها الخضيره ديالنا. كنضيفوا الخضرة. بالنسبة للبنات ال courgette، هاد القرعة الخضراء كندير لها شوية تاع الملحة وكنخليها على جنب باش هكذا تجي لذيذة، كتجي لذيذة مع ديك المليحه كتجي لذيذة. ولكن راه ضروري كنشلوها البنات، ملي غنبغي نرميها خاصني نشللها. هذا هو l'astuce ديال هاد كندير غير السميده، غادي نكسكسها غير شوية، غنردها لبعضياتها صافي. يلا البنات نكملها ونتلاقاو. من بعد ما درت السميده ديالي غندير الفوره الاولانية في الكسكاس تقريبا 20 دقيقة. كيبقى 20 دقيقة الكسكاس. هما بعد ما غنديروها تفور 20 دقيقة ونديرو ليها الماء عادي، الكسكسو ديالنا العادي اللي كنكسكسو عادي، صافي ونتلاقاو. من بعد ما طلعت لنا الفوره ديالنا وتجمعات تقريبا ثلث ساعة، غنحيدوها. البنات كنستمروا بهاد الطريقة بحال هكا، كيبرد لينا شوية الكسكسو هذا كنديرو فيه ايدينا ندلكوه. بحال هكا البنات نستمروا. ودابا هادي هي الاولى البنات، غنزيدو الثانية والثالثة هي اللي عليها غنسقيو، وغادي نفس الطريقة الثانية، نفس الطريقة ما غنزيدو فيها حتى شي حاجة حتى الثالثة، عاد نتلاقاو نوريك شنو نزيدو فيها. يا البنات من بعد ما دارت لينا درنا الفوره الاولى، غادي نرميو دابا les choux ديالنا، نرميوه لانه طري دغيا راه غيطيب البنات ما يتفرتتش لينا صافي. ومن بعد هذا هو المكون البنات اللي قلت لكم في اول ديال الفيديو. صدقوني البنات هذا المكون كيجي رائع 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 بزاف البنات، وكيختر la sauce ديال الكسكسو، وفوق من هادشي كيجي واحد اللذة وواحد الطيبة بحال اللي دايرين ال four العادي. صافي البنات من بعد ما طابت لينا هادي شوية وطلقت لينا الخضرة شوية، كنزيدو ديك الباقه ديال التنسيم وكنديرو القرعة ديالنا والفليفله والقريعه الصغيرة. بعد ما غسلناها البنات، ضروري البنات تغسلوا من ديك الملحة اللي درنا ليها في الاول. صافي. وعليها البنات هاد القرعة عليها كنديروا الفوره الثالثة اللي هي الفوره الاخيرة. البنات اللي تقدر دير حتى 4 الفورات، بالحق ما تشربش الكسكسو مزيان، ما ديرش فيه الماء مزيان، تقدر دير حتى 4 الفورات ماشي مشكل البنات. بالنسبة للبنات المبتدئات اللي كيسولوا الكسكسو كيفاش نعرفوا واش خدا الكفاية ديالو من الماء ولا لا، كنشدو بحال هكا الكسكسو كنلقموه. الا تلقم لينا البنات، الا تلقم لينا راه واخد الكفاية ديالو من الماء، ما تلقمش البنات كنزيدوه نرشوه شوية ديال الماء حتى كياخد الكفاية ديالو. من بعد الفوره الثانية، الفوره الثانية من بعد ما سقيناها حتى هي ورشيناها بمويها، غنزيدو عليها ملحة وحسب الذوق، وكنزيدو معلقه ديال الزبدة. انا البنات ما كنديرش ابدا، ما كنديرش الزيت، يعني الزيت كيطلع المراة. صافي نمروا البنات بحال هكا، ندخلوا ديك الزبيده وديك صافي البنات. من بعد ما فورنا الفوره الاخيرة اللي هي عليها هادي غنسقيو. صافي كنبردو شوية الكسكسو ديالنا، غير شوية ماشي تيبرد بزاف، غير شوية نبردوه، وكنبداو نسقيو في الكسكسو ديالنا بهاد الطريقة حتى كنكملوا داك la sauce. كنسبقوا la sauce البنات هو الاول، وعاد كنبداو ناخذوا في الخضرة ديالنا كنستفوها. سبقوا القريعه، نسبقوا صافي بحال هكا كنستمروا البنات تستاف ديال الخضرة ديالنا ونتلاقاو البنات. كنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا وفي المواقع التواصليه، وتكثروا ليا من ال like فضلا وليس امرا. الناس اللي اول مرة كيشتركوا في القناة وكيزوروني يشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس باش يوصلهم هكذا كل جديد. كنتمنى منكم تشجعوني باللايكات ديالكم وب les commentaires، وشكرا جزيلا على حسن المتابعة وعلى تعليقاتكم وعلى تشجيعكم ليا. شكرا جزيلا البنات، شكرا جزيلا.